غادا دير لك عروض بهاد الاثمنه، وانت اللي مواطن بسيط كتقاتل مع الوقت، حاسبين عليك الثمن كبير، والشركات اللي عندهم الفلوس دايرة ليهم عروض مزيانه. ما فهمتش انا هاد الناس كيفاش كيفكروا، يعني هما قلبوها. الشركة غدير لك 4 ميجا ب 99 درهم، قول ب 100 درهم، عيب، ما عندها حتى معنى. وكما كنشوفوا هنايا في هاد الخانة 149 درهم، 150 درهم 8 ميجا، وهاد 150 درهم راه انوي دايرة فيها 20 ميجا، ودايرها للناس العاديين ماشي الشركات. 12 ميجا دايرين لها 200 درهم، 20 ميجا دايرين ليها.